صباح الخير البنات، كي دايرين خوتي خواتاتي العزاز؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ هو هذاك تصبحوا تربحوا. ايوا البنات، مبروك عليكم هاد الذكرى النبويه الشريفه، ذكرى المولد النبوي الشريف. مبروك عليكم، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله لينا وليكم والمسلمين جميعا يا ربي. دابا راه الصباح عاد فقنا دابا، المهم غسلنا قادينا حالتنا داكشي وغا باش نوضو ان شاء الله نقادو الفطير ديالنا اللي نشاركو معاكم ان شاء الله، وندوزو معايا هذا النهار شنو ندير فيه، شنو نحضر فيه، وفين نمشي. المهم بقاو معايا حتى نهاية الفيديو. المهم دوزو معايا نهاري كيف ما هو، بلا زواق بلا نفاق. ايوا هادشي ما كان اخوتي خواتاتي العزاز. يلا نخليكم دابا ما تزابيوش، نشارك معكم في الطيار ديالي هو الاول. وهذا البنات هو الفطور ديالنا بمناسبة ذكرى المولد النبوي الشريف. كما تتشاهدوا الرغيفات ضروري حنا في اي مناسبة تنقادوهم، والكعك المسوي عفوا المسفيوي حاضر بقوة مع الغريبة المسفيويه. وهادشي اللي كان شي حاجة مهمة البنات خديناها من الزنقة، يعني شي حاجة شريناها وشي حاجة خدينا قاديناها هكا في الدار. وضروري بريري تاع اتاي، وضروري من واحد الطبخيره ما صورتهاش. وهادشي اللي كان اخوتي خواتاتي، بقاو معايا. ودابا بحبوباتي بعد ما فطرنا وسالينا الفطور ديالنا، درت غسلت المعينات رجعتهم بليصاتهم. المهم رجعت الحليوات للطاسه اللي بقاو وداك الشيء. المهم ها انتم كتشوفوا طيبت واحد الفريج المهم الدجاج بالدغميره، راكم كلشي عارفين الدجاج بالدغميره. حبيت المهم تنشاركوا معكم، ماشي تنعلموكم ولا شي حاجة، المهم تنشاركوا معكم وصافي. والخبيز ديالي ها هو البنات، ها هو الخبيز راه سالي نطيب في الخبز وصافي. هادشي ما كان البنات. و شنقول لكم، المهم تنبغي نشاركوا معكم هادشي ما كان وصافي. البطيطه يمكن نديرها غير ما نقليهاش، نديرها غير في الفران. ومشى هي شوية السفه غنجبدها من البلاكار حتى هي غنديرها، راه déjà مشاركة معكم في القناة وصافي. هادشي ما كان. ديروا الدجاج والسفه. اليوم راه نهار كبير عند الله سبحانه وتعالى، اليوم المولد النبوي الشريف. واخا تيقول لك لا راه ما خاصكش تحتفلي به ولا داكشي، المهم حنا ماشي تنديروه عيد، ولكن غير ذكرى تنفرحوا بها. وهادشي ما كان، وكل واحد الراي ديالو وكل راي يحترم. وهادشي ما كان. يلا ما تزابيوش، بقاو معايا. وهذه هي الغديوه ديالنا، داك الفريريج هو بالدغميره والزيتون تاع الدار، والبطاطا درتها على شكل بطيطوس هكا، درتها هكا بالجلوف ديالها، والعطريه دخلتها الفران، قلنا بلاش ما نقليو. اما السفه البنات راه كنت نديرها صدقت ما درتهاش، قال لك بارك علينا غير حاجة واحدة صافي ما قدوش. وهادشي والصراحة البنات راه كنت ناوية نخرج، وملي جاو الخوت ديالي ما قدرتش نخرج، بما ان ولدي مشى عند باباه، يعني خارج يتسارى معاه ماشي مشكل، قلت خليه وانا غنبقى مع خوتي وخواتاتي، لان ما كاينش بحال اللمة تاع الاهل والاحباب والخوت والاقارب، يا ربي ما يحرمنيش منهم. وحتى نتوما يا ربي تخلي لكم احبائكم والخوت ديالكم يا ربي. ودوزت هاد الذكرى، دوزتها صراحة غير في الدار، وقلت ضروري نشارك معكم بعض الهدايا جابتهم ليا اختي معاها، كانت في تركيا جابتهم ليا معاها. وضروري انا اللي مشى لتركيا تنوصي على هاد حلوة الحلقوم، تتعجبني هاد الحلقوم التركية الصراحة، جابتها ليا بالانواع والاشكال، الانواع والاشكال ديالها، وتتعجبني هكا مع داك الشاي التركي ولا مع شي قهوة ولا شي حاجة تقبطي وحيده ولا جوج. وهادشي اللي كان. المهم نشارك معكم الهدايا اللي جابت ليا. اول شيء الحلوة بطبيعة الحال، وحنا اصلا اليوم في هاد الذكرى تنحتفلوا بها، ما كاين ما احسن من نديروا حليوات هكا، نوعوا حليوه مغربية وتركيه علاش لا. ووصيتها البنات على براد، قلت لها والو جيبي لي براد تركي، داك اللي تيكون واحد فوق واحد تعجبني، ما عمرني صراحة نشوفهم، ما عمرني خديتو صراحة. وجابت لي هاد الكيسان البنات، هاد الكويسات نشاركهم معاكم تاع الشاي التركي، صراحة راه ما تيتهرسوش عفوا، واخا تخبطيهم مع الارض صراحة ما تيتهرسوش بالطبيصلات ديالهم. والبريريد راه inox زوين صراحه. انا حتى لما بغيتش، المهم حتى لما بغيتيش ديري واحد فوق واحد، تقدري تستعمليه هكا، ديري كل واحد بوحديتو، ديري فيه اتاي ديالنا، ماشي مشكل. والمهم غنشارك معكم ان شاء الله، وتا نعمر فيه اتاي التركي وغنشاركو معكم. المهم الكويس ها هو كما تتشوفوا مع الطبيصيل ديالو، صراحة روعه روعه صراحة البنات، زوين يعني شكلا زوين، وضروري من القهوة التركيه. ها هي البنات حاضره. المهم داك القهوة اللي فيها الابيض اللي باكيتها بيضاء راه فيها هذا حتى الحليب، المهم واعرة جربتها. انا ماشي من عشاق القهوة بزاف ولكن عجباتني البنات. المهم شي حويجات هادو بعض الحويجات جابتهم من بنت اختي، صورتهم معاكم. ومهم وان شاء الله راه جبت لي واحد الكسيوه، ان شاء الله نهار اللي نكون خارجه ولا شي حاجة راه غنلبسها ونشاركها معاكم، نقول لي كيف جاتني. المهم هادو بعض الملابس لولدي والمهم لولد اختي وداك الشيء لولاد اختي، الله يعطيها الخير صراحه. ضروري الانسان لا تفكرك راه ما خلى ما دار. المهم هاد الصويك جابتو ليا صراحة اللي عجبني وزوين وانيق، وبعض البيجامات جابتهم ليا معاها صراحة جاو في وقتهم نيت، ما بقاو عنديش نيت البيجامات بزاف. ايوا هادشي ما كان، لا يحرمني منك اختي العزيزه. المهم هذا message يوصلها. ايوا هادشي ما كان. وهاد القويميجه جابتها ليا صراحة تلبس مع الجينات مع هكا، وديري عليها حتى في البرد ديري عليها manteau. والمهم البنات هذه هي الكسوة اللي جابتها ليا، صراحة الصورة ما عطياش حقها، ملي تلبس اللي تبان صراحة هكا الحاجة حتى تتلبس عادة تتبان. وهذا الشيء ما كان خوتي خواتاتي. وهاد الصنيديله صراحة واخا جا دابا البرد نخبيها ان شاء الله حتى لا بقينا في الحياة يا ربي امين، ان شاء الله ان شاء الله نخليها العام الجاي ان شاء الله في الصيف. المهم ها هو الشاي التركي، غادي ندير اتاي واحد السكر على حسب الذوق، انا درت غير واحد نص طوبة وصافي البنات. تتخليها هكا، تديري ليه الماء يغلى من التحت وصافي، تتبقاو تديري ليه تا هو شوية الماء. المهم تتقصحيه هذاك الفوقيني شوية، وهنا تديري الماء بوحديتو وصافي البنات. وهذا هو الشاي التركي، تيكون حتى هو ساهل تقريبا بحال الشاي ديالنا هنا تاع المغرب ساهل، احنا تنديروا ليه النعناع وداك الشيء، هما تيديروا بوحديتو. وهذا هو الشاي، هاد ال paquet شاركتها معاكم وصافي. اخوتي خواتاتي غادي نعمر ليا واحد الكويس تاع الشاي التركي، نشوفو كي داير فاعل تارك رد به المجاه، ولكن ما كاين ما احسن من اتاي ديالنا صراحة. وصافي البنات هادشي ما كان. ونحط واحد شوية الحلوة تاع الحلقوم، وهادو هما الكويسات. ومن هنا قرب يسالي الفيديو ديالنا، تنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وتدخل عليكم الذكرى بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. ما تنساونيش عافاكم من اللايكات ديالكم، ما تنساونيش من ال partage، واللي مازال ما مشتركش عندي في القناة مرحبا بكم في قناتي وقناتكم فاطمة الزهراء شانيل، ديروا لي abonner باش يوصلكم كل ما هو جديد. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، bye bye عليكم.